اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تمام الصحة والعافيه. وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو نبداو على بركة الله. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو ديال اليوم صراحة شحال هادي وكنقول غنحط فيديو، وراكم عارفين مع الاضرابات ومع الدراري جالسين لينا في الدار ما عارفينش اشنو نديرو. كنقراو معاهم، ما عرفناش اشنو غنقراو معاهم، واش نمشيو مع ال programme نفوتو، لانهم كيقراو نهار او يومين في الاسبوع. الا جيتي فتي داك ال programme، راكم عارفين الدراري الصغار خصك تمشي معاهم درس بدرس. انا الصراحة تلفت لانه كنت غادية في واحد الحاجة ولقيت راسي ماشي هذيك هي الطريق اللي خصني نمشي فيها، لانه المقررات خصك تبقاي غادية درس بدرس، راكم عارفين درس بدرس. لا، حنا كنقرا معاهم مثلا انا درس وكنفوتهم، كيجيو الاستاذ كيجي كيبقى معاهم، كيرجع معاهم من الاول، كيبدا يشرح لهم شي حاجة كيتخربقوا. وليت شنو قلت؟ غادي نحبس، غادي نمشي مع الوقت، ما عندي ما ندير، ما يمكنش انا نسبق الناس، حيت حنا تجمعنا هكا واحد العدد ديال العيالات وقلنا غادي نبداو نمشيو مع وليداتنا في الدروس في الدار، والحمد لله مشينا، ولكن لقينا كنشوفوا راسنا بحال كنخربقوا. والاستاذ ملي كيجي عندهم كيقرا معاهم واحد النهار، كيعرض عليهم الدروس، ماشي كيقريهم، كيجمع ثلاثة اربعة ديال الدروس كيقريهم. انا الحمد لله بنتي كتقرا، ولكن ولدي صغير ما كيقراش. ايوا هادشي اللي كاين. كيف دايرين نتوما؟ كيف دايرين مع الاضرابات؟ العطلة اللي ما باش تسالي. داك النهار كنهضر انا وبنتي، قلت لها ما شاء الله من شهر 5 وانتم جالسين 6 و7 والصيف كله. المهم سمحوا لي ما تدوش على كاع حدا السرجم، هذه هي الوقيته فاش لقيت ندير الصوت لهاد la vidéo. قلت لها هذه اكبر عطله كنعيشوها في التاريخ ديالنا، هذه اكبر عطله كنعيشوها. المهم هنا دوزت هكا ال séjour هذا، راه اش غادي نقول لكم، تقريبا لا دوز واحد 15 يوم ولا 3 ديال السيمانات تيولي حالته. الدراري كيجيو هنا en face مع التلفازه، هنا فين تيقعدوا هكا يلعبوا، كيجيبوا شي مرات اللعاب. المهم راكم عارفين كتكون شي مرات اريجا كيديها فيها دانون ولا شي حاجة ولا شي بيمو، كتجي كتقعد لي هنا. الحمد لله ساهل وفي نفس الوقت صعيب، لان ساهل فيه جوج ديال التلقان دغيا كيتصبنوا، وفيه ديك الزربيه دغيا كتصبن ودغيا كيبان فيها الحمد لله النقا، ولكن في نفس الوقت دغيا كيبان فيها لا الوسخيه، ما كيبانش فيها دغيا ولكن دغيا كتوسخ. داكشي علاش كنقول الحمد لله بعدا جات في جوج ديال التلقان، ماشي هي يكون عندك بيت كبير وكتجمعي فيه كل نهار. الحمد لله. ايوا من طبيعة الحال جالسين الدراري في الدار، خصني نشغلهم، خصني نقعد معاهم، ندير معاهم شي حاجة. كنقراو الوقيته فاش كنكون كنقرا معاهم بحال كيجينا الملل، هما كيجيهم الملل وحتى انا كيجيني الملل، حيت من طبيعة الحال الظروف ديال القسم ماشي هي الدار. واخا تعياي ما تحاولي تخلقي فيها وتحاولي ما ديري والو، ما غاديش تجيبيها هي هذيك. surtout كنهضر على الحالة تاعي، لانه ملي كنهضر مع العائلات كيقولوا لك زعما هكا ما عندهمش تربيات صغار، كيكونوا شوية ماشي بحال مثلا كتقعدي نص النهار كله، وسط النهار كيكون عندك سكات في الدار، كتقدري انك تهضري تقراي معاهم وتعطيهم الوقت. انا لا، كان يلا كنقرا معاهم واحد شوية كتفيق بنتي، كيوصل الوقيته نمشي نجيب ولدي الاخر من المدرسه، يعني كيكون عندي شوية تاع سميتو، ولكن الحمد لله حنا غاديين مقاتلين معاهم باش ما عطل الله. ومن طبيعة الحال كيف قلت لكم تنحاول نشغلوا هكا في النهار، نديروا شي حاجه، نحاولوا في النهار ما يبقاش لينا غير روتين تيتعاود وصافي. كل نهار كنديروا حاجه. والله البنات الا غير ما كنلقاش الوقت باش اني نبارطاجيها معكم، كيكون اما تليفون déchargé ولا كنكونوا عاطينو الاريج باش سكتنا. المهم شحال من حاجة كتكون. صافي. هنا هذا النهار كان معايا غير ادم بوحدو، سلمى كانت في المدرسه، محمد حتى هو في المدرسه، كان معايا ادم وقلنا غادي نصوروا ونديروا هكا كوكيز. خملنا الدار وقاديناها وصوبنا كوكيز. هنا هو اللي غادي يعاونني، خلي ليا وخلي لكم وليداتكم. كنهضر معكم وكنقطع حيت هو دابا كاين حدايا، هو اللي قاد معايا فاش دابا خملنا قدام التلفازه، هو اللي قاد معايا المخيطات وداكشي. ومهم كنحاولوا ما امكن ندوزو هكا النهار باش ما عطل الله وصافي، لانه فعلا كتشوفي وليدات كيضيعوا والله. خصكم تبقاو تقراو معاهم، زعما ما تقوليش راه المدرسة صافي، حيتاش كنا كنقولوا انه غادي تكون سنة بيضاء، واخا كنا سامعين انه سنة بيضاء بقينا شادين في ال programme، بقينا كنقراو معاهم، ما حاولناش ان زعما نلاشيو ولا نخليهم، لانهم وليدات صغار كتنسى عليهم القرايه. فالله يكون في العوان، ديما تنقول الله يكون في العوان للناس اللي عندهم الامتحانات، مثلا السادس، ال quatrième، ال bac، sixième، هكا كيكونوا الناس اللي تيكونوا في امس الحاجة للقرايه. نهار واحد ديال ال retard يبان فيه، فهمتوا؟ راه كتقراي العام كامل، راهم العام اللي فات قراو العام كامل وما تغيبوش حتى شي حاجة ما وقعت، ومع ذلك التلام جاهم داكشي صعيب وكونوا في العوان. صراحة تنقولوا الحمد لله ما عندناش هاد حاليا دابا هاد المشكل، زعما ولادي ما عندهم زعما شي امتحان في الاخر ديال العام. فالله يكون في العوان الناس اللي تيكونوا اللي وليداتهم هكا. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا دوزتوا معايا واحد الوقيته زوينه، حيت كيف قلت لكم ما كنلقاش الوقت، حتى قلت غادي نبدا نرجع نهار اه نهار لا، ولكن تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. اللي عطا الله. ديما تنكونوا غاديين في واحد الحاجة، كيقول لك واحد المثال، ما تمشي غير فين مشاك الله. الانسان ديما غير ينويها زوينة ان شاء الله سيدي ربي راه ما عادش يخليه. ايوا هنايا صافي، انا كندير طاوه وهو كيدير طاوه. عرفتوا غير ديك ربعه ديال الزبدة كنحاول نقسمها على جوج، انا ما نقدرش نديرها كلها، كتخرج واحد الكمية هي زوينة ما شاء الله زوينة، ولكني ما كنقدرش انني هكا ندوز فيها النهار كله، كتشد لي صراحة الوقت. كندير هكا غير نص ربعه وكتخرج لي واحد الكمية مزيانه. زعما فاش كنا في الاول كنصاوبوه نسينا هذوك القطع ديال الشكلاط، وكنقول ليه شي حاجة خاصة في هاد الكوكيز، شي حاجة خاصة في هاد الكوكيز. عرفتو حتى بدينا كنقطعوه، قلت ليه ادم راه نسينا ما درناش شكلاط. ايوا صافي درناه هنا في الاخر، جا المهم جا ما بيهش مزيان، حتى هو جا عطا من درت بو، عطا مذاق زوين. المهم هو اللي كان في وسط العجينة كيكون احسن، ولكن ما فيها باس، تا هكا راه جا زويون وجا عطا واحد المنظر زويون وخرج المذاق ديالو غزال. واخا نسيناه واحد شي شوية في الفران، حيت مشيت نجيب محمد من المدرسة وخليت يلا حطيت واحد الطاوه ومشيت جبت محمد من المدرسة. منين جيت لقيتها شوية تحمرات، غير واحد شوية زايدة على القياس، ولكن جات المذاق مزيان. انا اصلا كتعجبني الحلوة تكون شوية طيبة، فهمتوا، ما تكونش ديك الخضرة كاع تبان بيضة، هذيك مثلا كتبغيك تاكليها هي حبه وحده ولا جوج. اما الحلوة اللي كنبغي نصاوب انا في داري ونقعد ليها ونحط معاها براريد ديال اتاي وناكل فيها، كنبغي تكون طيبة شوية زايدة على القياس ديال الطياب باش هكا ما تضرنيش في مصراني وصافي. ايوا صافي هنا غادي نكمل الكمية، انا كنصاوب ليه هو كيحط شكلاط من الفوق. درنا خرجت لينا تقريبا واحد 3 ديال الطاوات متوسطين الحجم، وفي الاخر جاتنا وحده كوكيزه كبيرة. ايوا المهم صاوبنا كوكيز وجا زوين وجا بنين، جا هو هذاك. جا ادم عنده واحد صاحبو ساكن حداه، جاو معاه شي دراري. خرجت نقضي غير واحد الغرض غير هنا حدا الدار، جيت كنلقاه فرقوا لي على الوليدات كاملين. جيت لقيت التفصيل صافي خوا، قلت ليه كان ادم معاه محمد. المهم هما صحابهم فرحانوا زعما فرحوا بهم وبغا يذوقوهم، صافي هزوا داك التبصيل بداو كيهبطوا كيهبطوا كيهبطوا، عرفتوا حتى صافي ما بقى والو. من جيت قلت لهم فين هو، قال لك راه عطيناه ايمان وصحابنا اللي جاو معنا. قلت له صافي ماشي مشكل ما فيها باس، انا هي بغيت باش زعما هكا يدي محمد معاه في ال goûter وداكشي، ولكن صافي ماشي مشكل. عرفتوا الوليدات كيفرحوا بصحابهم، كيبغيو شي حاجة يعطيوها ليهم. ايوا هادشي اللي كاين صافي، هذا هو la vidéo، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. هذا الفيديو اللي فات الا ما كنتيش تفرجتي فيه رجعي تفرجي فيه حبيبتي، وخلي لي واحد ال like ديالك وواحد ال commentaire، والا ما كنتيش مابونيه معايا تابوني يا اختي معايا الا جات على خاطرك. فيديو جاي ان شاء الله مع روتينات وافكار ان شاء الله. خليت لكم الراحة، بسلامه.